अल्लाह अकबर। ये जी मस्जिद कुबा में अजान हो रही है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। هذا فين المسجد؟ حرم؟ السلام عليكم. حرم؟ اكاديمي 10 ريال. ها؟ اكاديمي 10 ريال. 10 ريال؟ حرم شخص ب 10. ما في 5 ريال؟ ما يجي والله ده شركه. لا يا شيخ 5 ريال تبي مرايا. انا كلام والله ما يجي شركه هذا. حرم يلا بسم الله. شحال كم 10 ريال الواحد. 5 ريال والله تيجي عيوني. شركه. ليش شركه والله. شركة ما في شوف. الله في شوف. شركه ما يشوف الله في شوف. هو خلاص يذهب. Guys, everyone looking at here, please. With smiling. Guys. صورة رائعة جدا. حبيبي بسرعة بسرعة حبيبي. هذه يا حبيبي بسرعة شوي. تلحق ان شاء الله تلحق معي. هذه افضل ये हम मस्जिद नबी की तरफ जा रहे हैं, मस्जिद कुबा से। يا حبيبي والله هذه لا حبيبي بسرعة بليز. هذا شو البنزين اخر شيء، بس هو اسرع شيء كذا ما اقدر ازيد. الشركة نكس لانه كان هنا 60 وكانت النص تصدق النص. سبحان الله. والله he's go fast. I remember before. He said because of accident. فهمت. You want turbo? من وين البلد؟ المدينة. ما شاء الله. يميني ولا سعودي؟ يا سكين أصلا ابن عن جد. بس أشبه اليوم أنا. أشبه اليوم أنا. يعني أشبه اليوم أنا. أشبه اليوم؟ تشبه ليه؟ تشبه اليمنيين. أشبه اليمنيين. تشبه اليمنيين. أنا مغربي لا أفهم لغات كثيرة. لا ما أنت مزداد في المدينة. الله أكبر الله أكبر. مولود هنا وأبا عن جدي. ما شاء الله. تعرف أصلك وين؟ عندك شيء أصل عائلة ولا لا؟ كل شيء ترى موجود عندك إيه؟ أبا عن جد من أول جد. من المدينة. من الصحابة ولا؟ والله ما عندي. لا إله إلا الله.